كان يا مكان خباز موهوب يحضر حلويات لا أطيب منها ولا أشهى، لكن بسبب بعض تصرفاته لم يعد أهل القرية يشترون منه، فبقي وحيدا وحزينا. تابعوا القصة الكاملة وشوفوا كيف قمر بتحل مشكلة الخباز وتعرف صغاركم على معنى الكرم. شاركوا قصص كندر في رمضان وكبروا قلوب صغاركم. من الفواكه الطازجة والشوفان الصحي وحليب نيدو المدعم، نقدم لك نيدو جولدن ستارت الجديد، شراب مغذي للفطور لتغذية متكاملة كل صباح. أهلا وسهلا، شكرا لاتصالكم في فندق شانغريلا جدة. أوقات الدوام في مكاتب ما قبل الافتتاح من الساعة 8 صباحا حتى 9 مساء. يرجى ترك الاسم ورقم الهاتف، وسيقوم أحد ممثلي خدمة العملاء لدينا بالاتصال بكم في أقرب وقت ممكن. نورة عندها بزنس وتقابل عملائها في مكان سري، كوفي شوب رايق والأمور طيبة، إلين كبر الشغل وصارت تحتاج مكتب تقابل عملائها فيه. فكرت تستأجر مكتب ودورت إلين شافت إعلان عن مساحات عمل مشتركة، سواء بالساعة أو باليوم أو بالشهر. تقدر تشارك أصحاب الأعمال وتستفيد من خبراتهم.